العلاج الثالث هو لبان الذكر. لبان الذكر والمعروف أيضا باللبان الهندي والمستخلص من نبات بوسويليا سيراتا، وهو يستخدم منذ قرون لعلاج السعال قديم. إن المركبات القوية لهذا النبات المضادة للالتهابات تساعد في محاربة السعال وتهدئته، ومحاربة كذلك الأمراض التي قد تكون مسببة له، مثل نزلات البرد على سبيل المثال، أو التعرض للحرارة الزائدة إذا كان لديك تحسس، أو التعرض للروائح المزعجة خصوصا للمصابون بالجيوب الأنفية المزمنة. وفقا لدراسة علمية نشرتها مجلة الطب التقليدي التكميلي، فقد ساعدت إذابة مستخلصات لبان الذكر في الماء الساخن واستنشاقه أيضا كبخار في تقليل السعال الناتج عن الربو والتهابات الشعاب الهوائية. بالمناسبة أيضا يمكنكم العودة إلى هذه المصادر العلمية التي نذكرها من خلال موقع التشافي بالغذاء على الرابط في صندوق الوصف.